السعودية، تفضل. حارث. السلام عليكم. فارس من السعودية. نعم تفضل. وعليك السلام. عليكم. وعليك السلام يا فارس. الله يمسيك بالخير يا شيخ. آمين يا أخي الحبيب. ويطول عمرك ويحفظك ويخليك لنا. آمين بالطاعة إن شاء الله. الموضوع طيب وأنت طيب، لكن أنا يا شيخ في مشكلة. والله يا شيخ إني في مشكلة كبيرة. زين. أنا طال عمرك تزوجت مرة. وقلت هذه أشوفها. شفتها؟ وقالوا أبشر. هي ويمها. شفتها يومها؟ لا لا هي ملمعة يا شيخ، ذا الزين وذا اليدين وذا الرموش، وعجبتني وقلت وافقت. زين. ودفعنا المهر وخذيتها ودخلت عليها وامسين يوم اصبحنا ما عرفتها يا شيخ. الرموش لا عاد برموش، واليدين ما به يجري، والشعر نصه ما عاد فيه، ولا عرفتها يا شيخ الا بصوتها. انضحك عليك يعني؟ ينضحك عليه. الله يعطيك العافية. ولا عندي يا شيخ انت اول واحد اضحك علي. شو اسوي؟ وانا اسمع انا الحين معلوم الشباب. المصيبه يا شيخ اني تارك بنات عمي وربعي واللي عندي، قلت انا بروح اجيب مسكته. زين. وليت ابو زيد ما غزا. اسمع شو اقول له؟ اسمع يا فارس. انت اسمع يا شيخ. مو الحين الحريم. والله اني في ورطه، اني في ورطه. اسمع في ورطه. اسمع جعل ابوك في الجنه. وانا موعد ان اخواتي واهلي بيشوفون هالنزيون زينا جايين وما دحلهم. زين. انت اسمع يا شيخ. الحين يا شيخ انا وش اسوي؟ والصبغه ذي وش مصيبتها؟ مو الحين الحريم. اسمع فارس، العين يقدرون يغيرون لونها. شو يسموه في الانجليزي هذا العين اللي لينسز؟ شفت الشباب عندي ما شاء الله خبره. ثاني شيء رموش هذه تقدر تطولها. الشعر الشعر تحصل شعرها لين الارض وصلات. والله يا نص يا شيخ انه في فراشنا. ثاني حاجه والله ما عرفتها الا من الصباح من صوتها. ابو انت اللي خذيت. ابو انت انا خذيت. ابو انت انا بسميها لي. انت لا على البصمه انا وين اروح يا شيخ؟ اسمع بعد الان اصبحت المراه قادره على ان تبيض وجهها وبشرتها، فالله يعين الشباب يعني. هو حلال. انا والله ما عاد علي منها ولا علي من انا عندي اختي يا شيخ سليطه اللسان تفضحني. هي بعد يا شيخ سليطه اللسان. انا بقول ما جيت بها ولا اقول بتقول ابغى اشوف مرتك واسلم عليها يا شيخ. والله اني في ورطتين يا شيخ. زين انت وش الحل برايك؟ والله الحل ما ضاعت ابوتي يا شيخ. طلاق يعني؟ فكرتي ضاعت والله ما ادري يا شيخ. والله انا ما ادري وش الحل يا شيخ. عسى الله ان يجعل بينك وبينها موده. لا ما عندناش موده يا شيخ. ما في موده. مستحيل. يا شيخ انا غزيت وبجيب مسكته وقلت انا لقيت مرة واهلها والله طيبين ورجال ونعم. سمعت يا شيخ، لكن السلعة بارت يا شيخ ولا عاد علي من الخسارة والاهل والعائلة يقول نبي نشوف. اسمع فارس، كم متزوج انت؟ كم سنة؟ ما لي الا اسبوع يا شيخ. تكفى يا شيخ. والله يا شيخ انت تضحك. شو اسوي؟ الله يهديك. يعني انت تريد مني اعطيك حل؟ والله يا تكفى. انا ما حد علي من الخساره يا شيخ. لا اسمع. خسرنا ورطنا ولا نبقى كاسرين قلبها ولا لا تكسر قلبها. هي المشكله. انت غلطت من الاول. ليه ما طرشت الوالده تشوفها؟ انا شفتها. ليه ما طرشت الوالده؟ الحريم يفهمون على بعض. لا ما ابغى احد يشوفها. لا انا بجيب مسكته. انا شفتها اليدين والله يا شيخ. ضحكت عليك. اليدين الاصابع انك تقول مراسم مبريه وذرها اظافرين مركبينه. والعيون يا شيخ انت ستوحي مني يا شيخ. والعيون يا شيخ الرموش الكبار والعيون والساع والشعر والله انه ذا ركبتها وطول. ويا معاي لا هيك صايره ولا الشعر ما عاد شعر ولا الاصابع ذيك الزين اللي كانت خبر ما عاد اصابع. وين رايح وين جاي؟ والرموش ما عاد برموش والعوانات اصغر. ابوك انا بيشوف انا خواتي بيشوف انا وين اروح يا شيخ؟ والله انا ما اعرف وين تروح. انا اقول انت انا ادري شو تريد مني. انت تريد مني اقول طلق. انا ما اقول الكلمه لو شو.
أنا أقول لا يفرق مؤمن مؤمنة، إن كره منها خلقا رضي الآخر. أنا أقول أنا مطلق والله إني مطلق، لكن هو شغلهم مطلق يعني ها؟ إيه من جاي ضابط الناس يا شيخ، لكن هو عليه حرام يا شيخ. اسمع فارس، نخلي هذه تحت الهواء دخيلك. الحين ياخذون الناس، في ناس تتصيد تاخذ فتوى، انظر وسيم ماذا قال وماذا حرض وماذا فعل وماذا. انا والله ما انا ما ادري من ماخذها ولا بخليها، هذا شيء بيني وبين الله. ايه صحيح. هل انا استشيرك في حاجه؟ هل الغش ذا والرموز لا ما يجوز لا هي آثمة والصبغه اللي يحطونها هذا ما يجوز. هل هو يعني لا على غيره؟ النبي صلى الله عليه وسلم والرجل يتبع الدين. اسمع والله لو كان اللي يكون اسمع فارس مسكين هذا فارس. النبي صلى الله عليه وسلم لبيك طول لي عمرك تلبي في الكعب. النبي صلى الله عليه وسلم قال لأحد الأنصار انظر إليها فإن في عيون الأنصار شيئا. النبي صلى الله عليه وسلم دله على وجود مرض علة، فمن السنة الأصل بالمرأة أن إذا رآها الخاطب أن تخرج كما هي، يعني بلا تزييف. فما يفعله بعض النساء الآن هو خداع للخاطب، فأنت خدعت، علمت، أنت أردت الجمال، هذا حقك شرعي. النبي صلى الله عليه وسلم قال تنكح المرأة لأربع منها لجمالها. أنا حقي الشرعي أنا أتزوج لأجل الجمال، فلما أصبحت الصبح ولا هذه يا أخوي علمت ما غير أبوها يا شيخ. هو أكبر صدقت يا وجه هذا مصاد. فأنت الآن بالخيار، إما إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. الله يستر عليها، الله يستر عليها ويكفي، وسامحهم الله سامحهم الله. والغش ما يصلح لا في زوجه ولا في غيره. اي والله والله ودي انها عرجاء وجهها زين. خربة عندي اختي عندي اختي يا شيخ خليطه والله تفضحني. رحت وجيت بنا زي انا باردها ما هي بسبب اختي بقوم سخنه. الله يعين يا شيخ. امين. شكرا. يرحم والديك. يرحم والديك الله يا مرحبا.